في الفيديو ده يا حبايبي ان شاء الله هنشرح مع بعض قواعد اللغة الانجليزية الترم الاول 2026 اللي هو المنهج الجديد. يا ريت كده ورقة وقلم وركز معايا. لو معاك كتاب المعاصر طلع معايا واسمع معايا الشرح. طبعا هنشرح من كتاب المعاصر لان الطلبة بتوعي بالفعل احنا خلصنا المذكرة بتاعتنا خلاص، فهنشرح من مصدر تاني عشان يكون معاك اكثر من مصدر وبرضه عشان كله يستفيد. القاعدة الأولى معانا يا حبايبي هي استخدام الأفعال الناقصة للتعبير عن الضرورة والنصيحة وعدم الضرورة والمنع والتحريم أو الحظر. لازم نعرف معلومة مهمة جدا يا حبايبي في البداية، لماذا سميت الأفعال الناقصة بهذا الاسم؟ لو أنت عارف يا ريت تكتب لي في الكومنتس تحت، ولو أنت مش عارف هجاوب لك بعد ما أخلص القاعدة إن شاء الله في الحل. أولا عندي must و mustn't. must معناها يجب، ينبغي، لازم، حاجة لازم أعملها. وفي البداية يا حبايبي لازم تفهم ان الالزام عندي نوعين، الزام داخلي والزام خارجي. الزام داخلي يعني انا اللي بلزم نفسي، مفيش حد اللي بيلزمني، انا بلزم نفسي. الزام خارجي يعني حد اللي بيلزمني. يعني يا مستر، يعني مثلا انا عندي امتحانات الاسبوع الجاي، فبقول انا لازم اشد حيلي شوية عشان اجيب درجة احسن او عشان اطلع الاول او عشان اقفل الامتحانات. فكده انا اللي الزمت نفسي، فاقول I must study hard. I must study hard. اوكي. اما بقى لو انا مهمل ومش بذاكر وماما عرفت او بابا عرف، فبابا يقول لي خد بالك الامتحانات الاسبوع الجاي لازم تشد حيلك عشان تحسن مجموعك او عشان تطلع من العشر الاوائل. ساعتها هو بابا هيقول لي ايه؟ you have to study hard. انت لازم تذاكر بجد. اذا في المثال الاول انا اللي الزمت نفسي فاستخدمت must. في المثال الثاني بابا اللي الزمني فاستخدم ايه؟ have to. اوكي. تكوين must يا حبايبي بيكون فاعل must والمصدر. طبعا جميع الافعال الناقصه بيكون بعدها الفعل فين؟ في المصدر اللي هو الفعل بدون ايه؟ اي اضافات. طيب بالنسبه لمustn't يا مستر، mustn't معناها ممنوع، محظور، يعني ما ينفعش تعمل كده، اوعى تعمل كده. خلاص. students mustn't shout in classroom. اهو الطلبه ممنوع ان هم ايه؟ يعلوا صوتهم في الفصل. طيب انا عملت كده اكيد هيكون في عقاب، اوكي، من المدرس بتاعي او من مدير المدرسه. اذا حاجه هعملها واتعاقب عليها، حاجه لو عملتها هتعاقب عليها، ممنوع ان انا اعملها اصلا. اذا mustn't لان هي اقوى واحده في المنع، ان ما ينفعش اعمل كده، وبرضو بعدها الفعل فين؟ في المصدر. تاني حاجة يا حبايبي have to has to. واعتقد في بداية الفيديو انا وضحت لك الفرق بين الاتنين، ان قلنا must الزام داخلي، have to has to الزام خارجي، حد بيلزمني بقاعدة بقانون بحاجة لازم اعملها، ولو ما عملتهاش هيكون فيها عقاب. عشان كده انا مش عندي اي اختيار تاني ولا تالت. فاذا has to مع المفرد he she it او اي اسم مفرد طبعا، و have to مع الجمع I you we they. مثال we have to wear our school uniform every day. احنا لازم نلبس الزي المدرسي كل يوم. طب رحت يوم مثلا وانا مش لابس الزي المدرسي، اكيد المدير او المدرس او المشرف مش هيدخلني المدرسة، خلاص، او هيضربني. طبعا ده في حد ذاته عقاب. طبعا لبعض الناس هتقول لي مش عقاب، ان انا اروح عادي يعني. She has to follow the rules in the museum. هي لازم تتبع القواعد والقوانين المحطوطة فين او الموجودة في المتحف، ان انا ملمس مثلا اي حاجة هناك او فلو انا عملت كده اكيد هيكون في عقاب، ان ممكن حد ايه يدفعني مثلا غرامة او يطلعني بره المتحف، فده بالنسبة لي هيبقى ايه؟ عقاب. طيب بالنسبة للنفي، احنا قلنا must نفيها mustn't. طيب have to has to، هل نفيها haven't to hasn't to؟ لا طبعا، نفيها don't doesn't. don't have to و doesn't have to. اوكي، برضه نفس الكلام، don't مع الجمع و doesn't مع المفرد. وطبعا بيكون معناها حاجة مش ضروري ان انا اعملها، ليس من الضروري، مش لازم، بالبلد كده مش لازم. I don't have to get up early tomorrow because it's holiday. انا مش لازم اصحى بكرة بدري عشان اجازة. طيب صحيت بدري عادي براحتك، وصلك؟ خد بالك don't have to doesn't have to، انا حاجة مش لازم اعملها، طب عملتها عادي. امال خد بالك mustn't اللي قلناها من شوية ممنوع، اوعى تعمل كده، ولو عملت كده في عقاب. اوكي. طيب بالنسبة لشود وشودنت يا حبايبي، طبعا معناها يجب او ينبغي، او شودنت لا يجب او لا ينبغي، تستخدم في النصيحة. طبعا لو حاجة حلوة اقول شود، لو حاجة مش كويسة اقول شودنت. طبعا بعدها فعل في المصدر لان دي قاعدة ثابتة. You should choose your friends carefully. يجب ان انت تختار ايه؟ اصحابك بحرص.
you shouldn't say unkind things to people on social media. ما ينفعش نقول حاجات مش كويسة للناس على السوشيال ميديا. اوكي، فاذا should في النصيحة اللي لازم اعملها، shouldn't في النصيحة اللي بلاش تعملها. طيب يا مستر، في حاجات تسويهم، يعني احنا خلاص خدنا should have to و must. اوكي، و mustn't. طبعا في حاجات تسويهم طبعا، عشان سؤال رايت حبايبي لسه اول سنة نتدرب مع بعض ما تخافوش. اتس صفة المصدر. احفظ التعبير ده، هكتبه لك على الشاشة دلوقتي. اتس صفة تو المصدر. طب انت عايز تحدد حد معين، مفيش مشكلة. اتس صفة فور المفعول اللي انت عايز تحدده ده تو المصدر. انا مش فاهم يا مستر. اوكي، افهمك واحدة واحدة. بص انا جايب لك ايه. اتس important من المهم. اتس necessary من المهم برضو، او اتس necessary الاتنين صح، خد بالك. طب اتس not allowed مش مسموح، تساوي mustn't طبعا. اتس important اتس necessary اي صفة معناها الزامية هتساوي ايه؟ must و have to. طيب it's not allowed it's obligatory او obligatory الاتنين صح برضو، معناها mustn't. طب بص المثال اللي جاي ده. you aren't allowed to use your phone during class. انت مش مسموح لك تستخدم التليفون اثناء الفصل او اثناء الحصة يعني. بص هنا عمل ايه. shall aren't allowed to وحط mustn't. you mustn't use your phone during class. طب يا مستر انا كنت عايز اعمل اللي انت قلت عليه، اللي هو اتس صفة طول المصدر، على راسي اعملها لك في نفس الجملة برضو. هقول ايه؟ انت او انه من غير المسموح لك ان تستخدم التليفون. اجيبها ازاي؟ قلنا اتس صفة طول المصدر. it is اوكي او اتس. عايز انفي هنا او اتس not allowed اللي هي الصفة مش من غير المسموح. حدد for you to المصدر to use your phone during class. الاتنين صح. اللي بعدها you have to wear your school uniform every day. انت لازم تلبس اليونيفورم كل يوم. عايز احط important او اي صفة تدل على الالزام. قلنا it's صفة طول مصدر خلاص. it's important to wear your uniform او it's very important to wear your school uniform. اوكي، هي او it's important for you لك انت لو انت عايز تحدد to wear your uniform. اوكي، طب في حاجات تساوي should يا مستر؟ عندي في عندي I advise you انا بنصحك to المصدر انت تعمل كذا، او not to ما تعملش. مثلا you should study hard يجب ان تذاكر بجد. اوكي، او المثال اللي عندك تحت اهو you should eat healthy food تاكل اكل صحي. طب عايز احط انا انصحك او نصيحتي، ينفع I advise you to eat healthy food او my advice is to eat healthy food. او if I were you لو كنت مكانك I would eat healthy food كنت هاكل طعام صحي. وبكده يا حبايبي نكون خلصنا اول جرامر في اولى اعدادي قاعدة الافعال الناقصة. يا ريت تكون استفدت، وقدامك 7 امثلة. اكتب لي اجابتك في الكومنتس تحت وان شاء الله هرد عليك واقول لك في عندك اخطاء ولا لا. يا ريت نتفاعل مع بعض عشان نكمل باقي الجرامر. القاعدة التانية معانا يا حبايبي هي صفات وضمائر الملكية. وطبعا عندي في الجرامر اللي جاي apostrophe اس الملكية، اللي هم الثلاث حاجات اللي بتعبر عن الملكية بالنسبة لأولى إعدادي. ركز كده معايا. أولا يا مستر ايه الفرق بين صفة الملكية وضمير الملكية؟ حبيبي ركز معايا كده ورقة وقلم، عايزك تكون فاهم مش حافظ. يا مستر ايه الفرق بين صفة الملكية وضمير الملكية؟ مش عايزك تحفظ تقول لي صفة ملكية ماي ضمير الملكية بتاعها ماين. لا، افهم الأول واحفظ براحتك. أولا صفة، كلمة صفة في الإنجليزي يا حبايبي بيجي بعدها في الأغلب اسم موصوف. أنا بوصف مين؟ يبقى الصفة اللي عندي دي بيجي بعدها الاسم اللي أنا بوصفه. أوكي؟ تاني، الصفة صفة الملكية لازم يجي بعدها الاسم اللي أنا بوصفه. يعني أقول قلمي English my pen، قلمه his pen، قلمها hair pen. أبسطها لك. صفات الملكية بالظبط شبه الضمائر المتصلة في اللغة العربية، اللي هو في ضمير متصل بالاسم فبالتالي بيعرفك الضمير ده تبع مين او الهاء او الضمير ده يعود على ايه. زي قلمه، الهاء هنا مثلا عايد على ايه؟ على الفاعل. نفس الكلام هنا. فصفات الملكية زي الضمائر المتصلة، قلمي، قلمه، قلمها، قلمنا. اوكي،
قلمك. إذا صفات الملكية بالظبط زي الضمير المتصل في اللغة العربية بالاسم. طب في الإنجليش صفة الملكية لازم يجي بعدها الاسم. هو في العربي بقول قلمه بضيف الهاء بعد القلم، لا في الإنجليش العكس، بضيف الصفة في الأول اللي هي هيز وبعد كده الاسم اللي هو إيه بين. طب ضمير الملكية يا مستر، ضمير الملكية بيعوض عن الاتنين دول. يعني بدل ما اقول ماي بين اقول ماين، خلاص كلمة واحدة. اذا ضمير الملكية هو اللي بيعوض عن الصفة والاسم. بدل مثلا ما اقول ايه هذا قلمي، اقولها ازاي مستر؟ This is my pen. This is my pen. طب انا بقول ايه هذا القلم ملكي، اوكي مفيش مشكلة. This pen is mine. This pen is mine. كده ضمير الملكية عوض عن صفة الملكية والاسم. في الشكل اللي قدامي كده يا حبايبي جايب لك ضمير الفعل اهو، صفة الملكية بتاعته وضمير الملكية. مثلا I تبقى ماي والاسم اللي بعدها، وضمير الملكية ايه ماين، وهكذا في الباقي. طبعا يفضل انت تحفظهم طبعا بعد ما فهمناهم اهو. وركز حتة مهمة، ضمائر الملكية كلها اخرها اس طبعا ما عدا ماين. دايما انا اللي هو الضمير اي اوكي بيكون حاجه مميزه، عشان كده ناخد منها ان انت، ايوه انت اللي سامعني، انت اللي سامعاني، انت شخص مميز. خليك دايما مميز اوكي في كل حاجه. طبعا اهم ميزه لازم تكون موجوده عندك هي اخلاقك واحترامك لكل اللي حواليك عشان تكون دايما شخص مميز. الشرح يا حبايبي زي اللي قلناه بالظبط اهو. he is my uncle، جايب لك my uncle الصفة وبعدها الاسم اوكي. طب في التانية this book is mine. this book is mine، هذا الكتاب ملكي. احنا قلنا صفات الملكية تترجم زي بالظبط الضمائر المتصلة اللي هي الياء والهاء وهاء والكاف اوكي والناء الفاعلين. طيب بالنسبة لمستر لضمائر الملكية انت ما قلتهاش اقولها لك. ضمائر الملكية تترجم كلمة ضمائر الملكية هنترجمها ملكي، ملكك اوكي، ملكنا، ملكهم، ملكه، وهكذا ماشي. This is my jacket. This is my jacket. الجاكيت ده بتاعي اوكي، او هذا جاكيتي. طب عايز احط ماين ينفعوا this وهات الاسم بعدها. ركز this is my jacket اوكي. this اسم اشاره واذ هنا الفعل وماي الصفه وجاكيت الاسم. انا عايز احط ماين، سيب اسم الاشاره اللي هو this زي ما هو وهات الاسم بعدها على طول this jacket. وإز اللي هي الفعل موجود زي ما هو اللي هو معناه يكون، وضمير الملكية mine. This jacket is mine. It's her bag. This bag is hers. عمل نفس الكلام. طب يا مستر أنا عايز أسأل عن الملكية، يعني لقيت حاجة، لقيت شنطة مثلا وعايز أقول إيه شنطة مين دي؟ بتاعت مين؟ أهي whose معناها لمن الملكية. whose bag is it؟ whose bag is it؟ أو whose bag is this؟ الاتنين صح. It's my bag أو it's mine. اوكي طيب في تعبيرات يا مستر تدل على الملكية belong to، مهم جدا. belong to بيجي قبله المملوك وبعده المالك. belong to قبله المملوك وبعده المالك. this red car العربية الحمراء دي مالها؟ belongs to me، بتاعتي. طب انا عايز مثال يا مستر يعني عن الاتنين ولا يهمك. this is my jacket المثال اللي فوق this is my jacket اوكي هذا الجاكيت بتاعي. هي this jacket is mine. طب ينفع احط belong to على راسي؟ هقول ايه؟ هقول this jacket belongs to me. الجاكيت ده ينتمي الي يخصني. خد بالك belong to مع الجمع belongs to مع المفرد. طبعا هنا to حرف جر فهيجي بعده ضمير مفعول. هيجي بعده ايه؟ ركز ضمير مفعول، لا ضمير ملكية ولا صفة ملكية، هيجي بعد ضمير مفعول belongs to me. او يجي بعد الاسم على طول، اقول مثلا ايه belongs to احمد، يبقى ينفع الاسم او ضمير المفعول. طيب own يمتلك او يملك زي have. لما اقول I have a jacket انا عندي جاكيت. هي I own a jacket. I possesses a jacket. اذا own possesses have او has كلهم زي بعض معناهم ايه يملك. او apostrophe اس الملكية ودي اللي هنشرحها بالتفصيل في الجرامر اللي جاي. كده يا حبايبي احنا خلصنا الجرامر التاني. عندك برضو امثلة قدامك، ذاكر كويس، راجع الفيديو مرة واثنين وثلاثة. لو انت فهمت اكتب لي في الكومنتس حل الجمل دي وان شاء الله ارد عليك
وإن شاء الله تطلع من الأوائل. من ضمن الصيغ المهمة يا حبايبي في التعبير عن الملكية apostrophe s الملكية، ودي ليها أكتر من حالة. عايز ألخصهم لك كده بسرعة عشان لو المذكرة أو الكتاب فيه كلام كتير ممكن يتوهك أبسطها لك. أنا عايز أحول القناة من يحيى أكاديمي لأبسطها لك. أوكي؟ طيب الاسم لو مفرد وأنا عايز أخليه يملك حاجة، عايز أقول إيه؟ قلم أحمد. أوكي؟ مين المالك؟ ممتاز، أحمد. ومين المملوك؟ الله ينور، قلم. أوكي؟ اللي هو بين. في القاعدة اللي فاتت كنا بنقولها إزاي؟ عايز أقول هذا قلم أحمد، أقولها إزاي؟ سمعتك شطورة. this is. أقول بقى هناك كنت بقول الملكية this is his pen، هذا قلمه. لا، أو this pen is his، هذا برضو إيه؟ القلم ملكه. طب أنا عايز بقى أحط اسم، أنا مش عجباني إيه؟ لا صفة ملكية يا مستر ولا ضمير ملكية، أنا عايز أحط اسمي. خلاص ينفع. هجيب الاسم اللي هو المالك ده وضيف له apostrophe s، وبعد كده ضيف المملوك بتاعك. خلصت. يبقى أحمد ضيف لها apostrophe s وبين، أحمد's pen. أوكي؟ أحمد's pen، قلم أحمد. خلاص تمام. أو أقول إيه مثلا؟ أقول جنا's باج، حقيبة جنى. أو أقول مثلا مريم's book، كتاب مريم، وهكذا. إذن مالك apostrophe s مملوك، ما فيش أسهل من كده. خلاص فهمنا؟ أكيد. ممتاز يا مستر. طيب لو الاسم ده جمع يا مستر، أنت بتقول لو اسم مفرد، والاسم المفرد ده ما بيكونش آخره اس. طب لو اسم جمع، الجمع يا حبايبي نوعين: جمع منتظم اللي هو بيكون آخره اس، أو طبعا اي اس أو اي اس، وجمع غير منتظم اللي هو على هواه بمزاجه. الجمع اللي مش آخره اس اللي هو غير منتظم اللي هو بمزاجه ده هضيف له برضو apostrophe s. بص قدامك اهو، بص men's coats معاطف الرجال. اوكي. children clothes ملابس الأطفال. women's bag حقائب السيدات. اوكي. هنا الاسم جمع يا مستر بس مش آخره اس، فهضيف ايه؟ هضيف apostrophe s زيه زي الاسم المفرد. طبعا نفس الكلام مع الأماكن أو مع التعبيرات اللي تدل على ايه؟ على الوقت. طب يا مستر لو الاسم جمع، هنعرف دلوقتي. لو الاسم جمع يا حبايبي وجمع منتظم واخره اس، فما فيش داعي ان انا اضيف apostrophe اس تاني. يعني هو اخره اس ولسه هضيف apostrophe واس تاني؟ لا طبعا، ضيف apostrophe كفايه ونكتفي بالاس اللي هي ايه؟ موجوده في الاسم الجمع. the boys house منزل اولاد. بص اهو boys اولاد اخرها اس، خلاص ضيف apostrophe وخلاص من غير ايه؟ من غير الاس التاني. طب يا مستر لو جماد، exercise book كتاب تدريبات، كمبيوتر سكرين شاشة كمبيوتر. ايه ده يا مستر؟ ده مفيش حاجة خالص، ده لا اس ولا apostrophe اس. عادي، الجماد لا يملك، مش هضيف له ايه؟ لا اس ولا apostrophe اس. طب ليه حاجات تانية؟ ليه حاجات تانية؟ ايه هي؟ of مهمة جدا دي. يعني ايه؟ عايز اقول ايه مثلا؟ ده كتاب التدريبات. اوكي. this is the exercise book. this is the exercise book. ده كتاب التدريبات. طب انا عايز احط of، احفظ دي. ذا مملوك of the مالك، ذا مملوك of the مالك. خلاص هيثم على الزملكاويه اليومين دول، ربنا يبارك لهم ويسهل لهم. ذا مملوك of the مالك. يعني ايه ذا مملوك of the مالك؟ يعني انا اجيب ذا وبعدها المملوك اوف ذا والمالك. طب المالك ده لو اسم مثلا محمد، ابراهيم، مينا، اسم اي حد، خلاص مش هحط له ذا طبعا. اوكي. هقول ذا مملوك اوف والاسم على طول، اسم الشخص. طب انا عايز اجيب شاشة كمبيوتر دي، عايز اجيب كتاب تدريبات دي، اعملها ازاي؟ اقول the screen of the computer. the screen of the computer. مالها مثلا is expensive، او this is the screen of the computer. يبقى اذا المملوك
هقول كمبيوتر سكرين على طول، او the screen of the computer. اوكي، طبعا بيفكرني belongs to اللي خدناها هناك. this is Sama's dress، يبقى this dress belongs to سما، عشان قلنا belongs to. ركز apostrophe s قبلها مالك بعدها مملوك، اما belongs to way of جاب ليها مملوك وبعديها المالك. ودي بعض الامثله يا حبايبي. نذاكر القاعده كويس، نسمع الفيديو اكتر من مره، نكتب الملاحظات اللي قلناها ونطبق عليها وابعت لي، وان شاء الله يكون حلك كله صح. القاعده الرابعه معانا يا حبايبي قاعده يونت 10، اسهل ما يكون. the future simple tense اللي هو زمن ايه؟ المستقبل البسيط باستخدام will والمصدر. will هنا معناها سوف. فكرني كده من الافعال ايه؟ شاطر. الناقصه زي اللي خدناها في اول قاعده، زي should وmust، والافعال طبعا مع اختلاف المعنى دي افعال ناقصه. بيجي بعدها ايه؟ مش فاكر؟ لا فاكر. الفعل فين؟ في المصدر. احسنت. وقلنا الافعال الناقصه بنفيها واسال بيها. الافعال الناقصه ايه؟ بنفيها واسال بيها. يعني ويل هنا عايز انفيها، او الويل نوت، او want. اوكي، زي ما هناك قلنا ايه؟ must mustn't، shouldn't. طب have to، قلنا haven't to؟ لا طبعا، برافو عليك. قلنا don't have to و doesn't have to. هنا بقى نرجع تاني للقاعده. will معناها سوف، حاجه لسه هتحصل فين؟ في المستقبل. بعدها الفعل فين؟ في المصدر. النفي يا مستر حط لها not. will not والمصدر، او want والمصدر، طبعا قبلها السبجكت الفاعل. طب عايز اسال يا مستر، اعمل الماس، بدل. اوكي، بدل subject will تبقى will ايه؟ subject، وبرضه المصدر زي ما هو. وهطبق الكلام ده كله عمل دلوقتي. we will visit Luxor in the winter. احنا هنزور الاقصر في الشتاء. خلاص، ممكن. he will go to the zoo. هو هيروح حديقة الحيوان. طب انفيل الجملة دي. he will go to the zoo. he won't go، بس he will not go. طب اسأل يا ابني، اسأل. شطورة، سامعك، برافو عليك، سامعك. تبقى ايه؟ will he go to the zoo، بس خلاص. طب لو هو كاتب لك ايه؟ he will go to the zoo tomorrow، هيروح الحديقة بكرة. اسأل بوين متى. when والمقص واحذف the zoo. خلاص، when will he go to the zoo. برافو عليك. بيفكرك اهو في اللي جاي. النفي will not او won't قلناها I won't travel او he won't go. السؤال عمل زي ما احنا قلنا، عمل المقص قدم will على الفاعل وساب المصدر زي ما هو. will you play football with me؟ هتلعب معايا؟ yes I will، no I won't. ولو أداة استفهام زي برضو ما عملنا، بجيب أداة استفهام من عندي وبعد كده أعمل المقص. أداة استفهام والفعل مصدر، واحذف طبعا الإجابة اللي أنا هسأل عليها. what will you eat for lunch؟ هتتغدى إيه؟ I will eat، وأقول الحاجة اللي هتغدى chicken or rice. يا بختك يعني. أوكي؟ طب بالنسبة يا مستر للاستخدامات، أنا بستخدم will في إيه؟ will يا حبايبي بستخدمها في حاجات كتيرة. يعني بستخدم مثلا في الوعد، لو أنا هوعدك بحاجة هعملها لك، او تهديد، بهددك برضو بحاجة اعملها. اوكي، انا هقول لبابا لو ما ذاكرتش، ده تهديد. انا هجيب لك هدية، او هتاخد شهادة وميدالية وتلاتينية خمسينية اللي يطلع من نصيبك بقى، تمام، لو قفلت الامتحان الجاي. اوكي، اذا هنا ده ايه؟ ده عبارة عن وعد. يبقى انا بوعدك او بهددك وين، طبعا وعد ويل او وونت طبعا، والتهديد نفس الكلام حسب المعنى. اوكي، طيب يا مستر لو عرض، انا بعرض عليك المساعده. اوكي، انا هساعدك في الواجب، او انا هشيل عنك الشنطه لو انت شنطه تقيل عليك، ماشي، او انا هساعد ماما في المطبخ. يا ريت يا بنات كلنا طبعا نساعد ماماتنا، ربنا يبارك فيهم. مهمهاتنا عدوها. فانا بالنسبه لي لو هعرض مساعده او حتى هطلبها، ويل والمصدر، يبقى عرض وطلب ووعد وتهديد. قرارات سريعة، لو انا خدت قرار بسرعة في نفس لحظة الكلام. I'm hungry I'll make a sandwich، انا جعان هعمل ساندوتش هاكل. خلاص. I feel tired I'll go to bed، انا تعبان هروح انام. قرار سريع مش محتاج اي تخطيط، اذا ويل والمصدر. اخيرا التنبؤ اللي هو بيكون ايه؟ بدون دليل. لان لو دليل حاجه اسمها be going to، ده مش عليا، بس اللي عليا ويل والمصدر. تنبؤ بدون دليل، بص كده، معتمد على ايه؟ رايك الشخصي، رايك اللي يخصك انت ما يخصنيش انا. it will rain tomorrow، هتمطر بكره. طب عرفت منين؟ مجرد تخمين يا مستر، ده رايي.
يبقى ده will مش going to. اما لو قال لك ايه ان انا شايف السحب في السماء وفي سحب dark clouds او black clouds، سحب ظلماء اللي هو المثال الشهير بتاع الكتب المصريه ده، ساعتها كانت هتكون ايه؟ هتكون going to. اوكي. We will live on the moon one day. عارف يا مستر احنا في يوم من الايام هنعيش على القمر، على سطح القمر. اوكي، برضو مجرد تخمين او تنبؤ شخصي يخصك انت بدون دليل. طبعا يا حبايبي في تعبيرات تدل على المستقبل زي tomorrow، later، next week او next طبعا اي مده، in an hour نفس الكلام in وخلال مده معينه، soon، in the future. وطبعا في تعبيرات زي I think، I believe، I'm sure، in my opinion، I hope. I think، I believe يعني انا اعتقد، I'm sure متاكد، in my opinion في رايي، I hope انا امل او اتمنى. وكل التعبيرات دي بيجي بعدها ايه؟ والمصدر لانها تعبر عن ايه؟ راي شخصي. قدامي يا حبايبي مجموعه من الامثله نطبق عليها، واكتب لي تحت في الكومنتس وان شاء الله اصحح لك كل الهوم ورك ده بتاعك في النهايه. القاعده الخامسه يا حبايبي هي صيغ المقارنه والتفضيل. ولازم قبل ما نبدا في القاعده نفهم ان الصفات المفروض نوعين، صفة قصيرة وصفة طويلة. يعني ايه يا مستر صفة قصيرة؟ يعني صفة من مقطع واحد. يعني ايه يا مستر صفة من مقطع واحد؟ يعني تحتوي على صوت متحرك واحد، فيها صوت متحرك واحد بس، فبالتالي انا لما باجي انطقها بنطقها مرة واحدة، يعني مش بقولها مثلا على مرتين على ثلاثة، ساعتها كانت تبقى صفة طويلة. يعني مثلا صفة زي سريع، يعني fast. طبعا ينفع اقول fast وينفع اقول fast. طبعا هنا في الامريكان بيحبوا يكونوا الاء رقيقه شويه فاقول فاست، في البريتش بيكون فخمه شويه فاقول ايه؟ فاست. الاتنين صح مش موضوعنا، ولكن انا قلتها مره واحده فاست او فاست. طب عميق deep، قصير short، صغير small. اوكي. fat thin quick hot، كلها صفات ايه؟ قصيره، مقطع واحد اهو. إذن دي اسمها صفة قصيرة. لما أحب أجيبها في المقارنة بضيف لها مقطع تاني. أيوة سامعك اللي بتقول الكعب، هضيف لها الكعب بتاعها. احنا بنقول لهم دايما إن الصفة القصيرة بالظبط، بس مش عايز أقول كده عشان في ناس تزعل، عاملة زي بالظبط البنت إيه؟ أيوة القصيرة القصيرة، فبتلبس كعب عشان تبقى طويلة شوية لما تكون مثلا رايحة إيه؟ مناسبة أو فرح ولا حاجة. فالكعب ده اللي هو ER اللي هو المقطع التاني، فأقول faster deeper اوكي smaller hotter. اوكي ER وبعدها كلمة ايه؟ than اللي هي من، اللي هي الفستان او دريس. faster than deeper than. اوكي. أسوان is hotter than Alexandria. أسوان أكثر حرارة من اسكندرية. يبقى صفة قصيرة ER و than، خلصت كده تمام. طبعا لو آخرها إيه هنضيف R بس، هنعرف الكلام ده في اللي جاي. بيقول لك اهو لو آخرها إيه they large they close. اوكي اضيف لها R larger closer. طيب لو اخرها حرف ساكن وقبله متحرك هنضاعف الحرف الاخير وبعد كده الاي ار bigger thinner. ما تخافش لو انت في الامتحان نسيت تضاعف الحرف الاخير تعدي ما تقلقش. لو اخرها واي وقبلها ساكن نحذف الواي لاي اي ار drier happier. اوكي. وبالمناسبة الصفات اللي اخرها واي بتكون صفات قصيرة. طيب لو صفة طويلة يا مستر، يعني صفة طويلة يا مستر؟ سمع شاطر كده، احنا قلنا قصيرة مقطع واحد، طب طويلة أكثر من مقطع، اللي هي لما أقولها على مرتين على ثلاثة على أربعة، زيها beautiful expensive dangerous interesting amazing. اوكي wonderful. انا قلتها على مرتين اسف او ثلاثة او اربعة اكتر من مقطع، اذا صفة طويلة. هتلبس الكعب اكيد لا يا مستر، اذا مش هضيف لها حاجة، هي نفسها الصفة expensive مش هضيف لها حاجة، beautiful مش هضيف لها حاجة، بس ممكن نضيف قبلها وبعدها عادي. طبعا بعدها than اللي هو الدريس بتاعنا اللي هو الفستان، than اللي هي من، وقبلها more او less. more يعني اكثر وليس يعني ايه؟ اقل. reading is more interesting than video games. ده حقيقة طبعا، القراءة أكثر متعة من الفيديو جيمز. طبعا الطالب الفاشل سامعك يا فاشل لما تقول العكس، ان انت بتقول الفيديو جيمز هو المتعة عن الريدنج. طب بعد الامتحانات بعمل اللي انت عايزه، بس حاليا طبعا الريدنج، وحتى في الاجازة يا حبايبي نخصص وقت ان احنا ايه نقرا كتير في حاجات عليا او مش عليا، عشان طبعا افهم واوسع مداركي ويكون عندي
معرفة بكل الحاجات ايه اللي حواليا. طيب بالنسبة للتفضيل يا مستر، بالنسبة للتفضيل يا حبايبي، يعني أنا كنت في المقارنة بعمل إيه؟ في المقارنة بقارن بين واحد وواحد، طرف وطرف، حد أعلى من التاني أو أقل من التاني. في التفضيل يا حبايبي طرف وباقي المجموعة. يعني مثلا في المقارنة لو مثلا أقول إيه؟ هقول مثلا أقول زيزو ربنا يبارك فيه أشطر واحد في الفصل، دي كده إيه؟ تفضيل. امال زيزو اشطر من ميدو مثلا، ده كده ايه؟ مقارنه. يبقى بقارن بين اتنين في نفس الصفه، حد اعلى او اقل، دي مقارنه. اما الواحد وباقي المجموعه ده ايه؟ تفضيل. اوكي. طيب بالنسبه للصفات، صفه قصيره نفس الكلام، وصفه طويله نفس الكلام اللي احنا قلنا هناك، بس الكعب هنا او المقطع اللي هنضيفه هنا مختلف شويه. 30 سم، 3 حروف EST، فاقول fastest. وطبعا اضيف قبلها ذا اللي هي الف ولام. اذا ذا علامه المقارنه، ذا علامه التفضيل، فاقول the fastest. اوكي. او the fastest الاسرع. اوكي. the smallest الاصغر، the shortest الاقصر، the tallest الاطول، وهكذا. وبرضه يفكرك لو اخرها اي اضيف اس تي بس. اوكي. طب لو ساكن هضعف واي اس تي. طب لو واي وقبلها ساكن برضه هقلب الواي لاي واي اس تي، نفس اللي قلنا هناك بالظبط. لو صفه طويله يا مستر، طبعا قلنا الطويله مش هضيف لها هي حاجه، اضيف قبلها او بعدها. في المقارنة ضفنا قبلها more أو less وبعدها than. طب في التفضيل يا مستر هتجيب الصفة الأعلى اللي هي في التفضيل the most أو the least. the most الأكثر أو the least اللي هو إيه؟ الأقل. أوكي. we bought the most expensive house in the city. ماشي يا عم، ربنا ييسر لكم الحال. إحنا اشترينا إيه؟ المنزل الأكثر غلاء إيه؟ في المدينة، اللي هو أغلى بيت في المدينة. بعد كده يا حبايبي عندي كام ملحوظة كده من كتاب التقييمات، وطبعا بتكون مهمة جدا لأن امتحان الشهر أو امتحان آخر العام هيجي من كتاب المدرسة وكتاب التقييمات. طب ليه في كتاب التقييمات؟ ممكن يكون الأمثلة دي موجودة في التقييمات ولم يتطرق لها فين؟ في كتاب المدرسة، ولكن تبقى مهمة جدا. يا مستر انت قلت لنا ان ذان مع المقارنة، خلاص، وذا اللي هي ألف ولام مع التفضيل، تمام. ينفع أعمل ميكس بين الاتنين، يعني أجيب ذا مع المقارنة؟ ينفع طبعا في أكثر من حالة طبعا، بس الكلام ده على الثانوية العامة، ولكن خلينا احنا في أولى إعدادي يا مستر. هديك الحالة اللي عليك اللي هي ذا مقارنة of the two. بص المثال: my house is far، بيتي بعيد. your house is near، بيتكم قريب. لو عايز أقول بيتكم قريب عن بيتنا، مقارنة عادية خالص: your house is nearer than my house. nearer. طب بص كده بين قوسين، ده كاتب لي the nearer. ينفع أقول your house is the nearer than my house؟ غلط، ما ينفعش ذا وذان مع بعض في جملة واحدة. يعني لو أنت قلت ذا ومقارنة هتحذف ذان طبعا. طب أقولها your house is the nearer my house؟ برضو لأ. أمال الصح أجيب of the two. يعني of the two من الاتنين، يعني أقول بيتكم هو الأقرب في الاتنين. بيتكم هو الأقرب في الاتنين. your house is the nearer of the two houses. مثال تاني: أحمد ومحمد توأم، وأحمد أطول من محمد. أقول أحمد الأطول في الاتنين. أحمد is the taller of the twins، أو أحمد is the taller of the two brothers، أو of the two friends لو هم أصحاب مثلا. أوكي. يبقى هو الأطول في الاتنين، مش عن الاتنين التانيين، لأن لو عن الاتنين التانيين تبقى إيه؟ تبقى تفضيل. أما هو هم اتنين بس وهو الأطول فيهم. هم بيتين بس وبيتكم الأقرب في البيتين. أوكي. مثال تاني: كايرو is a big city، أسوان is a small city. كايرو مدينة كبيرة اللي هي القاهرة، أسوان مدينة صغيرة من حيث الحجم طبعا. فكايرو is the bigger of the two cities، القاهرة هي الأكبر في المدينتين. طب العكس، أسوان is the smaller of the two cities، أسوان الأصغر في الاتنين برضو. الملحوظة التانية: هل ينفع يا مستر استخدم more أو less مع الصفات القصيرة في المقارنة؟ الإجابة ليس بس اللي تنفع، مور لا. ليه؟ لأن الإي آر هنا معناها مور، معناها أزيد أو أكثر، فمش هستخدمها مع الصفة القصيرة. بس ينفع استخدم ليس، بس بشرط إن الصفة تيجي بعدها مجردة. يعني مجردة يعني مش مضاف لها إي آر. أو ليس طول، أقل طولا. ليس فاست، أقل سرعة. أوكي. بص المثال: يوسف is clever than علي، يوسف أذكى من علي.
طب عايز ابدا بعلي. علي is less clever. كليفر بس اهي من غير اي ار، طبعا اي ار اللي فيها دي ثابته. يوسف is clever than علي. يوسف اذكى من علي. ابدا بعلي. علي is less clever than يوسف. less clever than. يا مستر دي فيها اي ار اهي. لا حبيبي، الاي ار هنا ثابته في الكلمه نفسها. اوكي، لو لاحظت في المثال الاول اي ار مكتوبه مرتين، اي ار اللي هي في كليفر والاي ار اللي هي بتاعت ايه، بتاعت المقارنه. اما هنا ليس كليفر بس. او اقول ايه مثلا، اقول ان علي اطول من يوسف مثلا، فاقول علي is taller than يوسف. طب ابدا بيوسف. يوسف is shorter than علي، او يوسف is less tall than علي. طب عدم التساوي يا مستر، او التساوي يا حبايبي as صفه as صفه as. علي is as tall as عمر. علي is as tall as عمر. علي في نفس طول عمر. طب مش في نفس طوله، ان في is بتبقى isn't بس. علي isn't او is not as tall as علي. ينفع صيغة تانية؟ ينفع في النفي بدل اقول as او so. علي isn't so tall as يوسف. بص المثال اهو. علي isn't as clever as يوسف. علي مش ذكي زي يوسف. او علي isn't so clever as يوسف. عايز يقول لك في عدم التساوي او اجيب as او so في الاول، طبعا مع الجمله بتبقى منفيه not وصفه واز. طب لو جمله مثبته as صفه as بس. طبعا يا حبايبي للاسف لكل قاعده شواذ. في عندي هنا بعض الصفات الشاذه اللي هي مش هتمشي لا على القاعده بتاعت القصيره ولا الطويله، فتحفظ كما هي. اشهرهم طبعا bad, worse than, the worst, good, better than, the best. اوكي، وطبعا في حاجات تانية بس خليها في اهم اتنين اللي عليا دول. وفي بعض الامثله عندك جاوبها وانا هرد عليك ان شاء الله. القاعدة الأخيرة معانا يا حبايبي اللي هي الأسماء التي تعد والأسماء التي لا تعد. طب يا مستر يعد يعني ينفع عد، ولا يعد يعني ما ينفعش عده؟ لا، ده في اللغة العربية. أنا هقول إيه، أعد الحاجة يعني هقول 1 2 3، وفي الإنجليزي لا افهمها بطريقة أفضل. في الإنجليش اسم يعد يعني ليه مفرد وليه جمع. في الإنجليش اسم يعد يعني ليه مفرد وليه جمع. زي قلم يعني a pen. لما تروح مثلا مكتبة وتقول أنا عايز قلم I want a pen. I want a pen. أنا عايز قلم. خلاص. طيب أنا عايز قلمين، هقوله I want، لا قلمين مش على وشي قلمين أكتب بيهم. I want two pens. I want two pens. two pens. أوكي، عملت إيه هنا؟ حذفت الآ أو الآن اللي هي معناها one طبعا يعني واحد، وحطيت رقم 2 أو أي رقم أنا عايزه، وجمعت الكلمة اللي أنا ضفت لها إيه؟ اس. اوكي. طب يعني اسم لا يعد يا مستر؟ يعني ما ينفعش اعمل معاه اللي انا عملته مع الاسم يعد. يعني ما ينفعش اقول رايس مثلا او رايسز، ما ينفعش اضيف قبل او ان او اضيف له اس. اوكي، يبقى اسم لا يعد يعني ايه؟ ليس له جمع ويعامل معامله ايه؟ شاطر، المفرد. ليس له جمع ويعامل معامله ايه؟ المفرد. طيب الاسماء لا تعد المفرد بجيب قبلها او ان. لو بعدها صوت ساكن، and لو بعدها صوت متحرك. مديلك مثال اهو، an apple apples, a plate plates, a fork forks. طبعا الناحية التانية rice salt information water sugar money. دي كلمات لا هينفع اجيب قبلها او ان ولا اضيف لها ايه؟ اس. اوكي، طب اتعامل معاها ازاي؟ يلا بينا نعرف. المفروض ان في بعض الكلمات بتيجي قبل الاسماء اللي هي لا تعد دي، وبرضه في منها بيجي قبل الاسماء اللي هي تعد. ماشي، على اساس ان انا احددها. انا مش عارف رقم، يعني لو كنت عارف 2 3 10 100 هجيب الرقم والاسم الجامع وخلاص. تمام. طيب اسم جامع وانا مش عارف قد ايه، او اسم لا يعد، اتعامل ازاي؟ هجيب له حاجات تانية زي some any. some معناها بعض، واني معناها اي. احفظ معايا، some اثبات وعرض وطلب، اني نفي والسؤال. تاني some اثبات وعرض وطلب، اني نفي والسؤال. يعني some تيجي في الجملة المثبتة طبعا بعدها جمع او لا يعد مش مشكلة. ينفع اقول some books وينفع اقول some rice. اوكي. طيب النفي والسؤال في مين؟ في اني. ممتاز. لو انا بنفي يبقى اني. يعني عايز اقول مثلا ايه؟ يوجد بعض الكتب. there are some books. طب انفي there aren't any books. ركز
ركز عشان لو في الامتحان في الريرايت في جملة فيها some وعايز any، اعمل ايه؟ شيل some وحط any وين في الجملة. تاني there are some books، او الجملة اللي قدامك دي I have some books، انا معايا بعض الكتب. عايز احط any يا مستر، شيل some وحط any. I have any books، لا كمل انفي. طب I haven't any books، ما احنا قلنا يا حبيبي have هنا فعل اساسي مفيش غيره في الجمله، فلازم تجيب من عندك ايه؟ شاطر verb to do. فاقول I don't have any books، انا مش معايا ايه؟ اي كتب. يبقى كده في الاثبات some وفي النفي ايه؟ any. طب لو سؤال يا مستر حد هيسالني هل معاك كتب؟ do you have any books، يبقى برضو في السؤال هجيب مين؟ شاطر هجيب any. طب لو كان عرض او طلب هجيب ايه؟ برافو some. would you like some tea، هل تحب كده او تود بعض الشاي؟ can I have some water please، ممكن شوية مية لو سمحت. يبقى أنا بطلب أو بعرض هيكون عندي some. خد بالك إن العرض والطلب بيكون على هيئة سؤال question mark في الآخر إيه، ولكن السؤال بيكون استفسار. هل معاك أي كتب؟ هل في أي شنط؟ هل سؤال استفساري هنا يبقى any. أما لو أنا بطلب أو بعرض وفي الأغلب بيكون بفعل ناقص زي مثلا will أو would can أو could أوكي، او مي مايت برضو تمشي، ساعتها هختار ايه؟ some. وبيفكرني هنا any في النفي والسؤال زي ما احنا قلنا بالظبط. بعد كده عندي كلمات تانية زي كثير وقليل. كثير في 3 a lot of many much. many شاطر كثير مع العدد، much كثير مع الكمية اللي هي لا تعد. طب a lot of يا مستر مع الاتنين، تيجي مع اللي يعد واللا يعد. وفي الأغلب a lot of بتكون في الجملة المثبتة وميني وماتش في المنفية والسؤال. في الأغلب a lot of بتكون في المثبتة وميني وماتش في النفي والسؤال. ايه الفرق برضو تاني؟ ان a lot of معناها كثير بس ممكن يكون مقبول شوية، اما الميني وماتش او too many و too much بيكون ايه؟ اكثر من اللازم. عشان كده في الأغلب بتيجي فين؟ في النفي والسؤال. شوف المثال I have a lot of oranges، أنا معايا برتقان كتير. I drink a lot of milk، أنا شربت إيه؟ لبن كتير. هنا a lot of جات مع الجمع ومع اللا يعد. طب many و much، much هنا نمبر 2 I don't have much salad، أنا مش معايا صلاد كتير. much salad لأن هنا الجملة من نفي وصلاد لا تعد فقال much. طب نمبر 4 I don't have نمبر 4 I don't eat many snacks، أنا ما أكلتش سناكس كتير. many snacks عشان هنا إيه؟ تعد. إذا many مع اللي يعد الجمع وماتش مع اللي لا يعد اللي هو الكمية. طب قليل يا مستر عندي little وعندي few. نسيت في الامتحان little فيها لام صح؟ little تبقى لا تعد، little لا تعد، little لا تعد اوكي. little لا تعد مع الكميات اللي هي لا تعد، وليتل معناها قليل وفي الاغلب قليل ولا يكفي. little قليل ولا يكفي. few برضو قليل ولا يكفي، ولكن few مع العدد وليتل مع الكمية. طب يا مستر هو في قليل ويكفي وفي لا يكفي؟ طبعا لو ضفنا لها واصبحت little او few، مين الأكبر يا مستر؟ أكيد اللي فيها يا مستر. ليتل أكبر من ليتل فيو أكبر من فيو. خلاص إذا الكبيرة قليل ويكفي، القليلة اللي ما فيهاش أو الصغيرة هي اللي قليل ولا يكفي. عشان كده يا مستر هي تحمل معنى النفي أو معنى سلبي، عشان كده ما ينفعش أجيب ليتل وفيو في الجملة المنفية لأن هم أصلا بينفوا زي نو كده، هي اللي بتنفي اوكي. وبعد ما اخلص هقول لك الفرق بين نو اني، نفس الكلام اني في الجمله المنفيه، نو في الجمله المثبته عشان تنفيها. وهقول لك مثال بعد ما اخلص دي. يبقى little قليل ولا يكفي. there is little water in the bottle، ده في ميه قليله خالص في الازازه، يبقى مش هتكفي حد خالص، مش هتكفينا حتى ان انا اشربها. امال لو كان قال there is a little water in the bottle معناها ان في ميه قليله بس هشرب وهتكفيني، هي قليلة بس شغال. خلاص. few there are few students in the class، ده في طلبة قليلة خالص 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 في الفصل، 2 3 4 من 50 مثلا. خلاص عشان كده قلت هنا few قليل ولا يكفي. لو كان قال few كان هيبقى أكتر شوية.
بيقول لك اهو زي ما قلت لك بالظبط little وفيو اللي ما فيهاش قال يقل ولا يكفي تحمل معنى النفي، فما تجيش في الجمله المنفيه. ما ينفعش اقول there aren't few، خلاص there aren't few، لا اقول ايه there are few على طول. ماشي. there aren't many تمشي، ما فيش كتير. I don't have little، لا I don't have much. ركز لما يكون في جمله فيها many وعايز a few مثلا او few كتير وعايز قليل، اعمل ايه؟ ها I don't have many friends، مش عندي صحاب كتير وعايز احط few او a few، تعمل ايه؟ احذف many وحط few او a few واحذف النفي بس خلاص. انا مش عندي صحاب كتير معناها انا عندي صحاب قليلة. I don't have many friends، I have few friends او a few friends. نفس الكلام في much و little. I don't have much money، مش معايا فلوس كتيرة. هي ها شاطر. I have little money أو a little money، معايا فلوس قليلة. نفس الكلام في no و any. I have no friends، مش عندي صحاب. أعمل إيه يا مستر؟ شيل no وحط any وانفي. I don't have any friends. I have no money، عايز أحط any. نفس الكلام I don't have any money، يبقى أنا حذفت الكلمة وجبت البديل بتاعها. ولو كان في إثبات هنفي، كان في نفي هأثبت طالما الاتنين عكس بعض. عندكم شوية تمرين يا حبايبي بين كتاب المدرسة وكتاب التقييمات، نركز عليهم نحلهم وهرد عليك تحت في الكومنتس. في النهاية يا حبايبي يا رب تكونوا استفدتوا من شرح قواعد اللغة الإنجليزية للصف الأول إعدادي الترم الأول 2026. ونوعدكم إن شاء الله تابع معانا القناة لو أنت لسه أول مرة تشوفنا، فأنت كان فايتك كتير، بس هنبدأ بداية جديدة النهاردة إن شاء الله، مفيش مشكلة. وإن شاء الله مع بعض هنفك عقدة الإنجليزي وهخليك تحس الإنجليزي ده إيزي بيزي ليمون سكويز زي ما أنت متعود معايا، سواء أونلاين أو في سنتر من بتوعي. ولكن عايزك تتابع القناة الفترة الجاية. لو أنت كنت أولى إعدادي لسه هنشرح أهم المحادثات وأهم الباراجرافز وأهم القطع وأهم الاختيارات وأهم كل حاجة في كل حاجة، اللي هو حوالي 7-8 فيديوز كده ان شاء الله يضمنوا لك الدرجه النهائيه في اللغه الانجليزيه. ونفس الكلام لو كنت تانية اعدادي او تالتة اعدادي او حتى اولى او تانية او تالتة ثانوي. ولو في حد من حبايبنا في المرحله الابتدائيه اكتب لي في الكومنتس انت عايز ايه، ولو لقينا اقبال كبير نعمل فيديوز مفيش مشكله. في النهايه اللهم علما ينتفع به، وما تنساش تدعي لوالدي رحمه الله. كل الفيديوز دي ان شاء الله ربنا يجعلها في ميزان حسناته. في النهايه اللهم علما ينتفع به، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.